السلام عليكم. عليكم السلام. انا كنت عايزه اطلب بس من حضرتك حاجه، بس انا محروجه مش عارفه اجيبها لك ازاي. لا عادي، هاتيها زي ما تجيبيها، اتفضلي. بس هو انا هنا في سكن طلاب، تمام وانت عارف ان دي ساعه فطار وكده تمام عادي. وبابايا اتاخر عليا في المصاريف. هما كانوا جابوا كذا مره خروم وحاجات على الفطار وكده، وقالوا لي ان انا اجيبه وانا جايه. عادي وانا اللي انت محروجه عايزاه، منه، اللي انت بس مش عايزاه معايا عادي. فلوس والله، محروجه منك جدا. لا ولا يهمك حاجه، كله بياخد من كله عادي. يعني هتديني ولا اللي انت عايزاه عادي. اللي هيطلع منك والله، وانا اوعدك ان انا اجيب لك الفلوس تاني، بس عشان بس شكلي قدام زمايلي وان انا محروجه بس وكده. اللي انت عايزه، اللي انت عايزاه عادي. وهنا كان لازم ندخل ونستفزه عشان نبين ردة فعله. ايه يا كابتن، ايه يا كابتن، انت عايز ايه يا كابتن؟ استنى بس، انا كلمتكم. البنت دي بتقول لك ايه؟ طب انت عايز ايه منها؟ بتقول لي موضوع انا ما كده. كلمتكوش اصلا، ما اعرفهمش. طب انت عايز ايه يا كابتن؟ مش دي اللي احنا شفناها عن